My name is Jocelyn, and I'm the Recruitment Associate for Atlas Corps, and today I'm here with one of our fellows to tell you about a special initiative. In partnership with the U.S. State Department, Atlas Corps is recruiting emerging Moroccan leaders committed to social change for a 12 to 18-month fellowship at organizations where they can learn best practices, build organizational capacity, and return to their homes to create a network of global change leaders. So if you don't know what Atlas Corps does, I'm going to just tell you a little bit. Our fellows serve full-time at host organizations in the United States. Our fellowship is open to people worldwide who are not currently living in the US and have at least a bachelor's degree and 2 years of experience and are 35 years or younger. This fellowship will include health insurance, enrollment in Atlas Corps' Global Leadership Lab, travel costs, and a basic living stipend. Also, Atlas Corps will coordinate with the U.S. State Department to support selected fellows in applying for their U.S. visas and any necessary travel permits. So without further ado, I'm going to let our fellow from Morocco introduce herself. I know that we have viewers tuning in from the Middle East, so Wissal is going to give her answers in Arabic. Wissal, why don't you start with your 3 facts? السلام عليكم، سميتي وصال خضروف من المغرب، حاصلة على منحة ديال أطلس كور وحاليا تنخدم في مايكروسوفت واشنطن. Great, thanks. So Wissal, what were you doing before the fellowship? قبل ما نجي هنا كنت خدامة كونسلتانت en gestion de projet web. خدمت مع عدة شركات آخرها 2 عام، وكنت مكلفة بإدارة جميع المشاريع التقنية كسيت ويب، ابليكاسيون موبيل وكذلك كنت ممبر ديال بزاف ديال لي زونجي بحال جي سي اللي كنت في المكتب التنفيذي ديال كذا امباكت وانجاز وبيس ريفولوشن اللي انا ممثله ديالها في المغرب. Okay. And why did you want to become an Atlas Corps fellow? القرار ديالي باش ندفع الأطلس كور جاء اولا من رغبه ديالي باش نخدم على مشاريع اللي عندها تأثير اجتماعي وباش نحسن من المهارات القيادية ديالي، مهارات الإدارة أو المانجمنت وحتى ريادة الأعمال. حاجة أخرى هي أنني بغيت يكون عندي ريزو كبير في العالم كامل اللي أطلس كور تقدر تعطيه ليا. And what's your role at your host organization? في مايكروسوفت أنا ممبر دو ليكيب أربان اللي هي واحد المشروع رائع. الهدف ديالو هو أنه يوصل انترنت او ديبي للمناطق البعيده اللي ما تيوصلهاش الريزو باش يسد الفجوه الرقميه اللي كاينه ما بين المدن ولي زون رورال ويحل او لا يعطي لهاد الناس فرص جديده. والدور ديالي في هاد ليكيب هو انني نخدم مع لي شيف دو بروجي على لو بروغرام باش نحافظوا على ايقاع متماسك ومنظم ديال الخدمه وباش نتاكدوا من التنفيذ والنجاح ديال الاهداف اللي علنا عليها في الوقت اللي حددناه. What is one accomplishment that you're proud of so far since you've started your fellowship? من لي بروجي اللي خدمت عليهم حتى لدابا هو تنظيم ديال الاربان ساميت اللي هو ملتقى شاركوا فيه اكثر من 120 بارتنير ديالنا من جميع انحاء العالم من بزاف الدول. وايضا خدمت على تحسين ديال النظام ديال الريبورتين ديال ليكيب. Okay. So what are some professional skills that you have developed throughout this fellowship? حتى لدابا في هاد الفيلوشيب تعلمت بزاف ديال الحوايج. تعلمت ليدرشيب، حسنت المهارات ديالي فيه، تعلمت مهارات في حل المشاكل، في الاداره، في التنظيم، ومازال عندي الفرصه باش نزيد نتعلم اكثر سواء دي كومبيتونس جداد سواء في الخدمه سواء حتى في الكوتي بيرسونيل. And how do you plan to transfer this knowledge back home? مني غادي نرجع ان شاء الله باغا نبدا مشروع مقاولة اجتماعية ديالي اللي يكون عنده ان امباكت اللي يزيد في ديفلوبمون سوسيال وايكونوميك ديال المجتمع ديالنا. I'm curious, what is something that you have learned about the US since moving here for the fellowship? مني جيت هنا مع انه يلا 4 شهور دابا، ولكن حسب اني تعلمت بزاف د الحوايج. تعلمت على الثقافة الأمريكية، تعلمت في الدومين بروفيسيونيل، تعلمت حتى شي حوايج
على راسي اللي ما كنتش عارفة أنني نقدر نديرهم. أما على الأمريكيين مثلا عرفت أنهم تقدروا بزاف القيمة ديال الإتقان في الخدمة، تعطيوها قيمة في حياتهم اون جينيرال، ماشي غير الخدمة في الشركة. ملاحظة تانية تعلمتها هو أن عندهم كل شيء كبير. هذه كنا ديجا عارفاها قبل ما تأكدت منها. وأكثر حاجة عجبتني هي أن المجتمع هنايا ديفير بزاف، تلقى ناس من جميع الجنسيات الأعراق والديانات كلهم في نفس المدينة أو في نفس الحي اللي انت فيه. Great. What is some advice that you would give to an applicant about the process, about making their application stronger and stand out? النصيحة الأولى اللي نقدر نعطيه لأي واحد باغي يدفع الأتلاس كور، أول حاجة يكون عارف راسو بالضبط شنو باغي يدير. ومني يبدا لابليكاسيون ديالو يركز على الطريقة باش تكتب. خاص تكون لي ريبونس ديالو خاص يكونوا مكتوبين مزيان دو فاسون كلير اي كونسيز. من الأحسن إلا كان ممكن شي واحد يقرا موراه باش يزيد يتأكد. حاجة تانية هي التركيز على التفاصيل ديال الانجازات اللي باغي توري في الابليكاسيون ديالك، ولكن ممكن تعطي ارقام او امثله عليها، ماشي غير تكتبوا باش تعمروا الفورمولير وصافي. فكر انك عندك مده قصيره، مثلا قل من دقيقه، باش تبيع راسك قدام هاد الناس اللي غادي يختاروك. اشنو غادي تبغي تقول لهم، اشنو تبغيهم يعرفوا عليك، هادشي اللي خصك تكتب. وفي لونتروتيان اول حاجه ثق في راسك، حاول تعبر على اشنو باغي، وانت تثق في راسك 100% او انت تثق في راسك 100%، لانه ما كاينش اجابه صحيحه واجابه غلط. ولكن الا قدرتي تبين وتوصل لا موتيفاسيون ولا باسيون ديالك، الا قدرتي توصلها لهم غادي تكون عندك فرصه كبيره باش تقبل ان شاء الله. اي بون شانس ا تو الموند. Thanks so much, Wissal. So there you have it, folks. That is advice from a successful fellow point about how to have your application stand out. We're currently accepting applications and reviewing applications, so I encourage you to apply soon. If you go to apply.atlascore.org to learn more, you can start your application there as well. And our priority deadline for our special initiatives is November 30th to be considered for our 2020 placements. So again, thank you so much, Wissal, for sharing your experience, and we look forward to reading your application. Thank you, Jocelyn, et bon courage à tout le monde.